dans cette nouvelle vidéo l'état de rapprochement bancaire. L'état de rapprochement bancaire, c'est un document qui permet le contrôle et la vérification des opérations comptabilisées au compte banque, le contrôle qui est le relevé bancaire. Ce contrôle, il permet de faire des opérations de régularisation des erreurs du compte banque. Voilà comment. Donc la première étape, qu'on vérifie le solde final de la banque ou solde final qui est le relevé bancaire. Deuxième opération, qu'on édite le journal de la banque pour trouver le compte banque. Troisième opération, on cherche les opérations les opérations qui sont le relevé mais qui sont le compte, ou l'ex, ça veut dire qui sont le compte ou mais qui sont le relevé. Quatrième opération, qu'on joue des opérations pour le tableau qui est état de rapprochement. Ou l'opération الخرانية كنديروا les opérations كنكونطابيليزيو les opérations اللي ما كاينينش في الكونت وكاينين في الغولفي. دونك باش نشوفوا sur une application, on a l'application suivante. Au début du mois de mars, le compte banque de l'entreprise Verdante présente un solde débiteur de 12 625,56 pardon. C'est le solde initial. Donc le même solde initial, donc on a dit que l'état de rapprochement le mois précédent. Travail à faire à partir des annexes 1 et 2, établir l'état de rapprochement. 2. Passer les écritures nécessaires au journal de l'entreprise. Voilà, à l'annexe l'oulani, donc غتكون فيه le compte banque l'entreprise, solde initial ou le mouvement débit ou le crédit, ou solde final اللي هو solde débiteur ديال 52911.24 ou les informations complémentaires. L'annexe 2, on a le relevé de la banque. بالنسبه للغولفي د لا بانك الفونكسيونمون ديالو كيكون العكس ديال الفونكسيونمون ديال الكونط بانك، يعني داكشي اللي كنلقاو في الديبي كنلقاو هنايا في الكريدي، وداكشي اللي كيكون هنايا في الكريدي كنلقاو تمايا بالديبي وبالسولد ديالو الاخراني، ولكن هنا ما حسبوش السولد، عطاونا غير توتال ديبي وتوتال ديال الكريدي، دونك بلا ديفيرونس غنلقاو السولد و اوتر انفورماسيون كومبليمونتير. دابا غادي نديرو ليتا د رابروشمون، مي قبل خصنا نديرو البوينتاج كناخدو لي دو دوكيمون، يعني لو كونط بانك l'entreprise, le compte banque dans l'entreprise ou le compte de l'entreprise في la banque اللي هو الغولفي bancaire. Donc كنشوفوا بعدا اول حاجه هو السولد انيسيال بحال دونك ما نحتاجوش ليطا دو رابروشمون ديال لو موا بريسيدون. كنشوفوا السولد فينال كاين الفرق، دونك في الكونت بانك عندنا 52911 وفي الغولفي عندنا 81754.32. غنشوفوا منين جا هاد لا ديفيرونس في السولد. كنبداو لو بوينتاج ديالنا اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. دونك لا بروميير اوبيراسيون عندنا الشيك 11516 4825.20 وفي الغولفي كاين عندنا 5041.20. الفرق في المونطون وعلى حساب لي زانفورماسيون المونطون ديال الغولفي هو اللي صحيح. الشيك الثاني ما عندناش نفس المونطون 4888 والاخر 4910. فيغمون دان كليون 7440 كاين في الغولفي ما كاينش في الكونت بانك. فوالا كاين في الغولفي كريدي ميم سي تساجي دان فيرمون دان كليون. كيما عرفتوا الفونكسيونمون ديال الغولفي راه العكس ديال الفونكسيونمون ديال الكونت بانك في لونتربريز. كوبون تي في بي ايغالمون كاين في الكريدي في الغولفي ما كاينش عندنايا في الكونت. النيت دو غوميز ايفي كاين عندنا 5367 في الغولفي وعندنا 36720 في الكونت بانك. ديفيرونس دو مونطون على حساب لي زانفورماسيون كومبليمونتير راه لي مونطون ديال الغولفي هما اللي صحاح في هذا لو كا، هذا ماشي ديما، غير في هذا لو كا. في هذا لو كا ديالنا ممكن نلقاو في دي زيكزيرسيس اخرين العكس. وعندنا لي فري اللي كاينين في الغولفي ما كاينينش في الكونت. كاين داك لو شيك تي تي اس 11522 كاين في الكونت ما كاينش في الغولفي، والشيك الاخر كاين في الكونت ما كاينش في الغولفي. هذا هو ليطا دو رابروشمون. دونك à gauche عندنا الكونت بانك، ça veut dire banque dans la comptabilité de l'entreprise, ou à droite كاين عندنا le compte de l'entreprise c'est la banque, ça veut dire le relevé bancaire. Voilà.
ديبي كريدي، ديبي ليبيلي، ديبي كريدي، ليبيلي، ديبي كريدي. دونك كنبداو باول حاجه كنسجلوا لي سولد فينال اللي عندنا في لافان ديال شاك دوكيمون، كنسجلوه هو باش كنبداو. دونك ديال لا بنك عندنا 52911.24، و ديال الغولفي هو 81754.32، وكنبداو كنسجلوا لي ديفيرونس اللي كاينين. دونك اول حاجه اللي واحد الفيرمون دان كليون ديال 7440 كاين في الغولفي، ما كاينش في الكونت بنك، دونك كنزيدوه في الكونت بنك في الديبي باسكو ساجي دان فيرمون على فافور دو لونتربريز. تاني حاجه الكوبون ديال تي في بي 4922.4 كاين في الغولفي، ما كاينش في الكونت بنك بويسكيل ساجي دان برودوي، دونك غادي نزيدوه في الديبي. revenu de TVP, il s'agit d'un produit. Voilà. Les agios, كاين الفرق في المونطون 1353 فيها واحد 1233 ديال لي سكونط، والعكس وداكشي الاخر باش نوصلوا ل 1353 هو لي كوميسيون ولا لي سيرفيس بانكير، حيت لي زاجيو كيكون فيها لي سكونط و لي سيرفيس بانكير. وبالنسبه لا ديفيرونس ديال لو شيك سجلناها في الكريدي فورنيسور، حيت المونطون اللي مسجل في الكونت بنك قل من المونطون اللي كاين في الغولفي، والمونطون اللي كاين في الغولفي هو اللي صحيح، دونك خصنا نزيدو ليه واحد 216. الشيك 11518 العكس ديالو، المونطون اللي كاين في الكونت كبر من المونطون اللي كاين في الغولفي، والمونطون اللي كاين في الغولفي هو اللي صحيح، بويسكل ساجي دو ريغلومون دي زونورير، دونك خصنا نقصو داك المونطون ب 21.6 ونديروه في الديبي حيت شارج. فوالا. وبالنسبه لي كوميسيون او لي فري درناهم في الكريدي باسكو ساجي دي شارج دي سيرفيس بانكير. فوالا. ومن بعد فاش كنكونوا سالينا لي زوبيراسيون اللي كاين في الغولفي ما كاينينش في لا بنك، كنحسبوا التوتال ديال الديبي والتوتال ديال الكريدي. فوالا. كندوزو للجهه الاخرى كنسجلوا داكشي اللي كاين في الكونت بنك وما كاينش في الغولفي، نوتامون لي دو شيك ديال لي فورنيسور سورتي دارجون. داكشي علاش لا بنك في الغولفي خصهم يبانو في الديبي، الغولفي خصهم يبانو في الديبي حيت سورتي د لارجون من الكونت ديال لونتربريز. كنحسبوا التوتال ايغالمون ديال الديبي وديال الكريدي y compris le solde. فوالا. وفي الاخر كنلقاو بان لي سولد ايدونتيك. كنبداو لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون، كنبداو لي زيكريتور ديال الديبي، يعني فاش غتكون لا بنك في الديبي عندنا 3 الفيرمون دان كليون غنسجلوه في الكليون، و الكوبون ديال تي في بي غنسجلوه في لي روفوني ديال تي في بي، و لا ديفيرونس اللي كاين في لو شيك غنسجلوه في الاونورير 21.6 حيت هذاك لو شيك خلصنا به لي زونورير. كندوزو لي زوبيراسيون ديال الكريدي حتى هما 3. لا ديفيرونس ديال الشيك اللي كاين في الفورنيسور نديروه في الفورنيسور حيت خلصنا به فورنيسور. لي زانتيغي دي زومبران يعني المونطون ديال لي سكونط، داكشي الاخر اللي كيشيط من 1353 غنسجلوه في لي سيرفيس بانكير، كنديرو 1353 ناقص 1233 اللي سجلناها في لي سيرفيس بانكير، كنزيدو عليه لي كوميسيون وكنزيدو عليه لي فري باش يعطينا 1602.12 ونسجلوه في سيرفيس بانكير، والتوتال غنسجلوه في الكونت بنك. Merci pour votre attention.